واش باقي عاقلين عليا؟ انا هذيك الساعة القديمة اللي كانت كتفيقكم كل صباح. واش باقي كتحس بالوقت؟ كتفيق، كتشد تليفونك، كتدوز نهار كامل، وفي الليل كتقول فين مشى النهار؟ زمان كنت كنفيق الناس للقرايه، الخدمة والاحلام ديالهم. كنت كنسمع الضحك والناس كيجلسوا مع بعضياتهم. اما دابا كل شيء مستعجل، كل شيء غارق في التليفون، وحتى اللحظات ولات كدوز بلا ما تحس. كتقول غدا نبدا، غدا نرتاح، غدا نعيش، ولكن الغد كيولي عام والوقت راه ما كيوقفش. البارح كنتي صغير واليوم كتشوف راسك كبرتي وما فهمتيش كيفاش داز كل شيء. بغيت نقول لك حاجه، الوقت ماشي عدوك، غير عيش اللحظة قبل ما تولي ذكرى. ضحك، خرج، جلس مع عائلتك، حب الناس اللي معاك، حيت واحد النهار غادي تتمنى غير ترجع دقيقة واحدة. جاوبني، واش انت عايش ولا غير الوقت اللي كيدوز؟